السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متتبعي قناة يعقوب تيك، نتمنى تكونوا بخير. موضوعنا لهذا اليوم هو شركة مارتشيب، كيفاش نحقق أرباح من هذه الشركة، كيفاش أنا شخصيا نستفاد من هذه الشركة، واش الخدمات اللي تقدمهم مارتشيب، والعديد من المعلومات المتعلقة بمارتشيب إن شاء الله في هذا الفيديو. كالعاده قبل ما نبداو ما تنساوش تدعمونا بجيم لهذا الفيديو، لان الجيم هو اكبر تحفيز ليا باش نقدم لكم الافضل ونقدم لكم افضل المواضيع اللي تفيدكم باذن الله. وطبعا اللي مازال ما اشتركش في القناه يشترك في القناه باش يوصلوا كل جديد باذن الله. اولا لازم نقدم تعريف مبسط لشركه مارتشيب واهم المميزات اللي فيها باش المشاهد الكريم يفهم بالتقريب واش هي شركه مارتشيب. وايضا في الاخير راح نخصصوا جزء من هذا الفيديو للشرح التطبيقي باش تفهموا اكثر واكثر الخدمات اللي فيها وكيفاش تربحوا منها باذن الله. بحيث شركه مارتشيب هي شركه جزائريه مقرها ببير مراد رايس في العاصمه. المؤسس تاعها هو اسماعيل علالي اللي عاش 7 سنوات في كندا وشاف الناس كيفاش عايشه، شاف التطور واللاحق، شاف ان الانترنت مسهل حياه الكنديين. بهذا الشكل خمم يدير هذه الشركه باش يسهل حياه الجزائريين، وايضا خمم يقدم فرصه للناس اللي حابين يكونوا شركاء في هذه الشركه، وراح تفهموا كلش باذن الله في هذا الفيديو. بحيث منصة مارتشيب والخدمات اللي تقدمها مارتشيب داخلة في الاحتياجات اليومية تاع المواطن. أبسط مثال هو الفليكسي. شكون منا ما راهش يفليكسي كل يوم؟ شكون منا دارهم ما راهمش يفليكسوا كل يوم ولا كل يومين ولا حتى كل شهر؟ حيث مارتشيب من اهم الخدمات اللي تقدمها هي خدمه الفليكسي لجميع الشبكات. تحب تشري كارت روشارج او تفليكسي مباشره، تعبئة رصيد ايدو مع دياسال، وايضا خدمة تجديد اشتراكات بيان سبور. وبالامكان ايضا تشري حتى ديمو بيان سبور يوصلك للمنزل تاعك بدون تعب اخواني، ومن المنزل تاعك 24 ساعة على 24 ساعة، 7 ايام على 7 ايام، بالجمعة في الليل، في اي وقت حبيت راح تستخدم منصة مارتشيب. بحيث تقدر دير ارباح مع مارتشيب وتخلص الفواتير تاعك، الغاز، الماء، تريسيتي، الفيكس، كلش راح تخلصه من المنزل تاعك بدون عناء، بدون التنقل الى اتصالات الجزائر ومانيش عارف وين. ما تنكرش تخلص من المنزل تاعك وانت مريح مهني، بالجمعه 24 ساعه على 24 ساعه، 7 ايام على 7 ايام، تستفاد من الخدمات في اي وقت تريد انت. طبعا تستفاد انت والعائله تاعك والناس اللي تعرفهم في اي وقت حبيت. من بين الخدمات العديده والكثيره اللي توفرها مارتشيب انها توفر لك متجر الكتروني. تقدر انت مثلا عندك حانوت تاع تليفونات ولا حانوت المهم فيه منتجات، تقدر تحط المنتجات تاعك في منصه مارتشيب ويشوفوه من الناس كامل وتبيعهم عن طريق منصه مارتشيب. وهذه ميزه رائعه راني شخصيا نستخدم فيها. وتقدر انت ايضا تدخل المتاجر وتحوس على منتجات تعجبك وتشري المنتج تاعك ويوصلك للمنزل عادي جدا اخواني. مارتشيب قدمت ايضا فرصه للناس اللي عندها مثلا بيرو، طابا، كوسميتيك، مكتبه، المهم عندك محل وحاب تقدم الخدمات هذه فيه خدمه الفليكسي، موبيليس، اوريدو، جيزي، ولي كارت روشارج، ايضا خدمه تخلص للناس الانترنت تاعهم، او لي كارت روشارج ايدو ماديا سالكاجي. كل هذا راح تقدر توفرها في المحل نتاعك، وبالاضافه ايضا الى خدمه تجديد اشتراكات بيان سبور. وطبعا كل هذا راح يكون بهاتفك في منصة مارتشيب فقط، عبر تطبيق مارتشيب فقط. هاي الطريقة القديمة تاع الفليكسي راهي تعيي بزاف، لازم يدير 3 بوس، اوريدو، جيزي، موبيليس، دير 3 تليفون باش يفليكسي، واحد الجيزي، واحد الموبيليس، واحد الاوريدو، ويقعد يتعب في روحو. مارتشيب جات باش تسهل حياة الجزائريين وتسهل عليك حياتك وتسهل للناس الخدمة تاعها في المحلات. اي واحد حاب يسجل راح تلقاو طريقه التسجيل في الوصف اخواني. راح نخلي لكم رابط الفيديو الخاص بطريقه التسجيل في الوصف، وراح نخلي لكم ايضا رابط التسجيل اللي حاب يسجل مباشره، راح نخلي لكم رابط التسجيل في الوصف. والان نمر الى الشرح التطبيقي باش تفهموا اكثر واكثر. هذا هو حسابي في مارتشيب. شوفوا خوتي هذه 250 ألف، والله أرباح تاع اليوم هذه 250 ألف. ربحتها اليوم من مارتشيب، من التسويق لمارتشيب. والناس اللي حابة تربح راح تشوفوا الطريقة بعقلكم خوتي، نفهموا لي سيرفيس اللي تقدمهم مارتشيب ومن بعد نرجعوا لطريقة الربح. لأنك أنت إذا ما فهمش لي سيرفيس ما كانش كيفاش راح تخدم تسويق المارتشيب. شوفوا معايا مليح، نروحوا نشوفوا لي سيرفيس اللي تقدمهم مارتشيب ونستعملوا ان سيرفيس قدامكم خوتي. نضغطوا على 3 شلطات هادو، جينا بهذا الشكل، نروحوا برودوي اي سيرفيس. هنا
شوبينغ هنا تلقى المنتجات اللي حطوهم ناس حابين يبيعوهم كما راك تشوف. تدخل تتواصل مع البائع وتشريه يوصله لك حتى لمنزلك. نروحوا لهنا تليفون مثلا. تليفون هنا خوتي راه يكون الفليكسي ولي كارت روشارج. فليكسي ولي كارت روشارج. تحب فليكسي ديراكت ولا لي كارت روشارج؟ راح مثلا نجربوا فليكسي موبيليس ونضغطوا هنا ونحطوا رقم الهاتف تاعنا. وتحط هنا شحال راك حاب تبعت. مثلا رايح نبعت انا 50 دينار فقط باش نجربو ونضغطوا اوكي. راح يكون لك تاكد من رقم الهاتف. راح تاكد باللي هذا هو رقم هاتفك وتضغط اوكي. تنتظر بعض الثواني فقط، ثواني معدودة خوتي، وراح يوصلك الفليكسي تاعك. شوفوا معايا. راه وصلنا الفليكسي خوتي كما راكم تشوفوا. وصلنا الفليكسي في ثواني فقط خوتي بطريقة سهلة جدا جدا. المهم هذا بالنسبة لخدمة الفليكسي إخواني. نروحوا للخدمات الاخرى. الفليكسي طبعا لجميع الشبكات. وكاين ميزه ايضا عجبتني، شوفوها خاوتي، حبيت نوري لكم هذه الميزه. مثلا هنا في جيزي مثلا فليكسي تحب تفليكسيها ماكتيفيه ميلينيوم هايله ليبرتي كيما تحب ماكتيفيه ديراكتومو وزيد ما يخلصوش عليك هذيك الزياده. تفليكسي 10000 ب 10000 5000 ب 5000 تفليكسي وانت مهني في دارك ليك والعائله نتاعك بسهوله تامه 24 ساعه على 24 ساعه 7 ايام على 7 ايام بسهوله اخواني كما راكم تشوفوا. نروحوا مثلا لوجيسيال لوجيسيال راح تلقى دي لوجيسيال كاسبيرسكي ويندوز 8 ويندوز 10. تشري لوجيسيال عادي اخواني كما راكم تشوفوا. نروحوا نشوفوا خدمات اخرى. انترنت مثلا. الانترنت اخواني تقدر ايضوما دياسال ولا 4G. تقدر تشري كارت روشارج. شوفوا معايا. تقدر تشري كارت روشارج ولا تسلك ديراكتومو خوتي. ديراكتومو تكتب رقم هاتفك وتخلص اشتراك تاعك. تخير 50000 100000 200000 300 وكما تحب خوتي جدا. نروحوا لخدمات اخرى. مثلا خدمة هذه ندخلو هنا تلفزيون رايح تلقى بيان سبور. تقدر حتى تشري مودام بيان سبور ويوصلوها لك حتى للمنزل تاعك. تقدر تخلص لابونمون تاعك وعادي جدا بسهولة. مثلا راهم يديروا يديروا دي فورماسيون ايفانمو عديد من الخدمات اللي راح تستفاد منهم. هذه بعض الخدمات. كاين ناس بزاف يسقسوني كيفاش ندير ارباح مع مارتشيب، كيفاش ندخل ارباح من هذه مارتشيب. شوفوا معايا خاوتي. اول حاجه نحكيو على لابونمون واش تستفاد. ابونمون كوميرسيال وبروفيسيونال كنت حكيت عليها في فيديو راح تلقاوه اسفل الفيديو. هذا الفيديو في الوصف راح تلقاو فيديو يحكي على هذا واش فيه، واش تستفاد من هذا واش تستفاد من هذا. وايضا حاب نحكي على هذا الجراتوي لانني ما حكيتش عليه. الجراتوي هذا اخواني ببساطه راح تستفاد من كامل الخدمات اللي كنا حكينا عليهم. بالاضافه الى ميزه تميزهم على هاد الاشتراكين. الجراتوي خاوتي تستخدمه 5 مرات في الشهر. مثلا تفليكسي 10000 ب 10000. اذا فوت 5 استخدامات في الشهر، اذا تعديت 5 استخدامات في الشهر راح يدولك 500 تولي تفليكسي 10000 ب 10500. وهذا يكون بهذا الاشتراك الجراتوي. هذا ما كان خاوتي. هذه هي الميزه الجديده في الاشتراكات هادو. معليش راح نرجعوا لهنا. شوفوا خاوتي هنا مع ريزو هذه دير انفيتي. شركة مارتشيب واش تقولك اذا انت سوقت للمنصة تاعي، مثلا انت عجبتك لابليكاسيون وراك تخدم بها انت والعائلة تاعك وصحابك، مثلا واحد صاحبك عجبته لابليكاسيون وشرحت له لابليكاسيون هذه باللي راهي مليحة فيها خدمات تستفاد منها انت والعائلة تاعك من المنزل تاعك تسهل عليك حياتك. هو عجبته لابليكاسيون وحب يسجل، عجبته منصة مارتشيب وحب يسجل، راح ترسل له هذا الرابط خاوتي. شوفوا معايا. راح ترسل له هذا الرابط او هذا. اذا رسلت له انت هذا هنا
راح تعطيك الشركة إذا هو سجل بالاشتراك، راح تبعث له هذا الرابط الأول. إذا سجل هو ب 480 ألف بالاشتراك تاع 480 ألف، الشركة تعطيك 50 ألف. وراح اللي يستدعيهم هذا الشخص الثاني، يعني راح تعطيك على الشخص اللي استدعيته انت وشرحت له وعجبته الابليكاسيون، وراح تعطيك على الاشخاص اللي شرح لهم ايضا صاحبك وعجبتهم الابليكاسيون واشتركوا معاه، رايح ايضا تعطيك على هذوك الاشخاص. واذا سجل بعثت له هذا الرابط الثاني، رايح تعطيك الشركه اذا سجل هذا الشخص ب 480 ألف، رايح تعطيك الشركه 250 ألف، لكن ما تعطيكش على الأشخاص اللي يستدعيهم صاحبك مثلا، تعطيك فقط 250 ألف وفقط. أي شخص تشرح له المنصة ويعجبه الاشتراك تاع 2 ملايين و300 وسجل في الاشتراك تاع 2 ملايين و300، الشركة راح تعطيك 200 ألف على كل شخص تعجبه مارت شيب، وتكون انت شرحت له مارت شيب هذه وبعت له الرابط باش تسجل، راح تعطيك الشركة 200 ألف. تعطيك أيضا على الأشخاص اللي يجيو عن طريق الأشخاص اللي جبتهم أنت. هذا مكان، هذه هي طريقة الربح. هذا هو التسويق خوتي. اللي حاب يخدم التسويق هذه هي طريقة الربح. واللي يحتاج أي معلومة أو حاب يزيد يفهم أكثر وأكثر، راسلوني في صفحتي في فيسبوك وراسلوني في الانستغرام، راح يخرج لكم رقم الهاتف تاعي راح يظهر أمامكم. عيطوا لي في الهاتف ونفهمكم بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.